هلو، أنا نورهان محمد عبد الحميد، جروب 63I. النهاردة هنتكلم عن residential properties with green living concept. environment concept climate changes global warming، كل ده بيمبكت على quality of life. عشان كده concept environment وإن احنا نبروتكت nature بقى trend worldwide. ايه هو GLC؟ GLC هو housing أو place الناس بتعيش فيه بس ليه unique characteristics، زي إن هو بيبروتكت النيتشر، ما بيعملش damage للenvironment، في stability، في sustainability، high level of walkability، social coherence. كل ده بيأثر positively على الكونسيومر بيبقى حابب أو بيبريفير إن هو يقعد في مكان less pollution، مش عايز يقعد في مكان كله خرسانة، كله مباني، كل اللي محيط بيه مباني، يفتح الشباك يلاقي برضو مبنى قدامه. كل ده بيأثر نيجاتيف على الكونسيومر. فكرة ان احنا لما بنسافر السخنة او الساحل ليه بنبقى مبسوطين؟ مش في السفرية بس، لأ، هو فكرة ان احنا هنروح نشم هوا نظيف، نتمشى على البحر، نتمشى وسط منطقة خضراء. كل ده بيأثر علينا بوزيتيف. الكونسبت زمان لما كانوا بيطلعوا في الأفلام يقولوا لو حد أعصابه تعبانة خدوها العزبة أو خدوه العزبة، ده مش غلط، بالعكس ده صح جدا. فكرة العزبة والمناطق الخضراء والريلاكسيشن اللي بيبقى فيها ده بيمبكت بوزيتيفلي على الناس اللي عايشة في الكوميونيتي ده. فكرة الانفايرمنت والسستينابيليتي والجرين هاوسنج بقت مهمة جدا وبقت حاجة كروشال. بعض من البوليسيز ميكرز شايفين ان هي حاجة luxury، ان هي مش حاجة مهمة. بالعكس، هي ما بقتش luxury، هي حاجة كروشال، لان هي بتأثر على الهيلث وبتأثر على المود وبتأثر على البرودكتيفيتي. كل ده بيأثر على الكونسيومر وبيحس ان هو عايش في مكان احسن وبيئة افضل. نفس كونسبت تقريبا اللي حصل هنا في مصر مثلا مع بداية الرحاب. الأول ما كانتش الناس عايشة فيها كتير والناس شايفة ان هي بعيدة ولأ مش عمرانة وكل الكلام ده، بس بعد كده الناس حبت الكوميونيتي بتاعها وبقوا لويل جدا لفكرة ان هم عايشين في كوميونيتي في مناطق خضراء، عارفين ينزلوا يتمشوا، حابين الناس اللي حواليهم، عاملين سوشيال نتورك، بيكونكتوا مع الطبيعة. فكرة ان انا يبقى عندي مكان حواليا في مناطق خضراء وجلف اريز وليك وبحر، كل الحاجات دي بتأثر عليا ككونسيومر وبتأثر على البرشيزنج ديسيشن بتاعي. وعشان كده لما عملوا البحث ده في ماليزيا الايكونومي بتاعها الهاوسنج ليه قدر كبير منه. هما تقريبا بيفضلوا ان هما يشتروا هاوسنج او يشتروا يونتس عن اي جود تانية او سيرفيس تانية، فهو ليدر في الماركت بتاعهم. فلما ابتدى ده يحصل لقوا الديفلوبرز او البروبرتي ديفلوبرز لقوا ان في كومبيتيشن هايله بتحصل في الماركت، وكان لازم ياخدوا ان كونسيدريشن الانفايرمنت والسستينابيليتي وازاي هم هيكوبوا مع الترند ده او التشالنج ده. عشان كده لجأوا لفكرة ان هم يعملوا environment advertising او green brand positioning، وده أثر جدا مع الكونسيومرز وأثر معاهم في فكرة ان هو ثبت عندهم الكونسبت ان فكرة ان احنا نحافظ على الانفايرمنت وما نعملش دامج للطبيعة اللي حوالينا، ده مهم جدا. وادالهم اتيتيود وادالهم احساس ان احنا لازم يبقى عندهم environment responsibility. وعشان يبقى عندهم environment responsibility فان هم يتجهوا ان هم يشتروا اليونتس بتاعت GLC اللي هي Green Living Concept، ان هم يبقوا عايشين في مجتمع بيحافظ على البيئة ومجتمع ما بيدمرش البيئة، مش عايشين في مجتمع كله خرسانة ومفيش اي حاجة حواليهم غير bulk buildings. ده ما كانش ليه positive impact عند الكونسيومرز،
بل بالعكس لما ابتدى يعملوا السيرفي لقوا ان معظم الكونسيومرز عايزين يتجهوا ان هم يموفوا للكوميونيتيز دي او يتجهوا ناحية الترند ده، سواء رجالة او ستات. الناس المتجوزين تقريبا افريج السن اللي اتعمل عليه سيرفي من 26 ل35. فكل الناس دي شايفة ان احنا لما يبقى عندنا environment responsibility ده هيأثر positively عليهم، هيأثر على صحتهم، هيأثر على الهيلث لايف ستايل بتاعهم، هيأثر على البرودكتيفيتي بتاعتهم. فكرة ان احنا نبقى عايشين في مجتمع عامل هارموني مع النيتشر ده بيأثر positively. دلوقتي احنا عندنا في مصر تقريبا الترند ده بقى مهم جدا especially مثلا في العاصمة الإدارية. فكرة النهر الأخضر والجرين ريفر اللي قايمة عليه حواليه الكومباوندز، وفكرة ان احنا عندنا regulations في مصر لازم يبقى الكومباوند ليه percentage من المساحات الخضراء او اللاندسكيبنج، ودي مهمة جدا. وده لو ما حصلش التراخيص بتاعة الأرض أو الكومباوند ده ما بتطلعش من الهيئات المعتمدة. وفكرة إن عندنا الأشخاص المسؤولة أو اللي في إيديها القرار إن هي تطلع التراخيص دي، هي فعليا ما بتعتمدش أي أوراق أو رسومات أو أي دوكيمنت للبروجكت أو للكومباوند من غير ما يبقى محقق فعلا النسب دي، عشان هي بقت global trend ولازم نعترف ان هي بقت حاجة مهمة. وما ينفعش ان انا ابقى عايشة في مكان الكونسبت بتاعه ان احنا بس عاملين مباني خرسانة وطوب وبلك واسمنت وكل الحاجات ده، انا مش هبقى مبسوطة وانا عايشة في المكان ده. بل بالعكس، طب انا ليه هروح اخد في المكان ده اما انا عندي اوبشن اروح اعيش في مجتمع فيه اماكن خضراء، في مكان هعرف امشي فيه، في مين هاب هعرف اقعد فيها. ونتيجة طبعا للاربانيزيشن والتكدس السكاني اللي بيحصل في اي دولة، فكان عندنا مشكلة أزمة سكانية إن لازم لأ عندنا عدد معين لازم نعمله. وكان بعض الديفلوبرز متجهين نحو إن احنا عايزين نكتر العماير وخلاص أو الفيلات أو وات ايفر ايه اليونت بتاعتهم. فلا دلوقتي ما بقاش ده موجود لا في مصر ولا وورلد وايد، وبقوا الناس تتجه أكتر ناحية إن احنا عايزين sustainability وإن احنا نحافظ على الانفايرمنت وعايزين نعيش في مجتمع أفضل، مجتمع بيئي أفضل، مش مجتمع بس وخلاص. لا بالعكس، المجتمع بيحافظ على البيئة مش بيضرها. فكرة إن احنا يبقى عندنا شوارع نعرف نمشي فيها، فيها شجر وفيها أماكن حلوة نعرف نقعد فيها ونتمشى فيها، ده بيأثر بوزيتيف. كلنا تقريبا معظم وقتنا بين الشغل وبين البيت، فليه لما اروح البيت ما يبقاش عندي اماكن لطيفة اعرف انزل اتمشى فيها؟ حتى لما اقعد في البلكونة بتاعتي ليه ما يبقاش عندي جرين فيو لطيف ابص عليه؟ ده كله بيأثر بوزيتيف على الكونسيومر، وعشان كده بيأثر جدا على قرار الشراء. ودلوقتي في الكومبيتيشن الرهيبة في الماركت، تقريبا معظم الكونسيومرز اللي بيجوا يشتروا يونتس هم فاهمين قد ايه ده بقى مهم بالنسبة لهم. لما حد بتقوله ان انا هديك يونت ومفيش قدامها لاندسكيب او هي في الباك يارد، لا هو ما بيبقاش مبسوط، هو شايف ان انا بدفع فلوس فانا محتاج ان انا اخد السيرفيس دي. حتى الفلوس دي مش عشان بس اليونت، لا بالعكس انا محتاجه اخد السيرفيس دي، محتاجه ابقى مبسوط، محتاج ابص على جرين فيو لطيف، محتاج ان انا ولادي يبقوا عارفين ينزلوا يتمشوا او ينزلوا يلعبوا او يعيشوا في بيئه نظيفه وهواها انقى. ده كله بيأثر بوزيتيف على الكونسيومرز، ومحتاج مننا ان احنا فعليا نقتنع بالكونسبت ده كلنا، وهو بقى ترند وكل الدول دلوقتي ماشية بيه، ومصر شغالة بيه اوريدي في العاصمة وبره العاصمة. كل الحاجات دي بقت مؤثرة جدا على الكونسيومرز وبتأثر جدا على قرار الشراء بتاعه. الكونسيومر مبقاش عايز يونت وخلاص، هو بقى عايز يونت with services، يونت يعرف يعيش ويشتغل ويريلاكس ويقضي فيها كل الوقت تقريبا اللي بيقضيه بعد شغله بعد يوم مرهق. هو محتاج يريلاكس ومحتاج يبقى في مود لطيف. وعشان كده فكرة الانفايرمنت والسستينابيليتي والجرين هاوسنج بتimpact
positively على الكونسيومرز وبتأثر جدا على قرار شرائهم لليونتس بتاعتهم. Thank you، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم. Thank you.